ان اللي عنده الامكانيات باش يضحي يضحي، باش يدي الاجر اولا، باش يفرح الوليدات ثانيا، وباش نساندوا الاخوان ديالنا الفلاحه، لان الفلاحة العام اللي فات يعني ما باعوش وتضرروا بزاف، تضرروا كثيرا. هذا العيد ديال الاضحى هو يعني اذا شئنا ان نقول يعني واحد الفرصة باش الاخوان ديالنا الفلاحة كينتعشوا اقتصاديا واحد شويه، لانه الفلاحة راه بكل صراحة حنا في هذا المغرب كناكلوا العروبية، كناكلوا البوادي، ما تنعطيهمش حقهم، خصوصا الفلاحة الصغار. باش تكونوا زعما صرحاء، الكبار اللي عندهم داك الشيء صناعي تقريبا هذوك تيتمتعوا، وانا الله يكمل عليهم بخير، اللي تيخدم من نيته وكذا الى اخره وما كيديش الفلوس ديال.